متتبعينا الكرام، شوفوا les cookies تاعنا كيفاش خرجوا، بزاف شابين يشهوا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا يذوبوا في اليد، شوفوا تحسبوهم des macarons ما شاء الله. شوفوا راح ندير لك حتى 25 حبه تاع كوكيز. شوفوا بزاف ساهلين وبنان اقتصاديين ويشهوا. اللي عندها حفلة، عندها عيد ميلاد، عندها حفلة نهاية دراسة، يعني هذه الوصفة غادي تساعدها 100%. تتفضل تشوف الوصفة معنا وتكتشف كيف حضرنا هاد les cookies. بسم الله، نبداو في الوصفة تاعنا. نحتاجو فيها كاس غير ربع تاع الزيت، كاس غير ربع تاع الفرينة، كاس غير ربع تاع السكر، وكاس غير ربع تاع النشا، حبه تاع البيض، زوج مغارف تاع الكاكاو، وعندي هنا خميره الحلوى. بغيت نوضح حاجة بالنسبة هذوك les feuilles اللي كنت خدمتهم البارح تاع بديل الجينواز، وكنت غادي نخدم بهم des tartes للحفله تاع ولادي. انا ما خدمتهمش يعني فخره، ولا كاين بعض التعليقات اللي جاوني قالوا لي يعني احنا بكري كنا ما كناش هكا، كنا ندو غير حاجة. كاين ايتام يقراو مع بناتي، ايتام الام يقراو مع بناتي، يعني لازم نفرحوهم ونتفكروهم ونديروا لهم حاجة يعني تفرحهم في اخر السنة. والله كاين تشوفوا شي بنات يقراو مع ولادي يعني حالتهم والله اللي تشف، ما كان اللي حوس عليهم، ما اللي كان اللي يراجع لهم، ما كان اللي يقريهم، ما كان. ومين نقول ايتام الام راكم عارفين ايتام الام شا معناتها، يعني هي عيال الاب يمد وماشي كيما الام، يعني الام هي كل شيء. نعاودو نقولوا الموضوع تاعنا. انا جبت لكم وصفه بزاف خفيفة باش ولادكم يسيو يعني ديروها لهم، يدوهم معاهم الحفلة كحاجة اقتصادية وحاجه مخدومة في الدار، خير من هذيك اللي غادي تشروه من برا كاليطه ولا كاش حاجة. نبداو بسم الله. عندي هنا حبه تاع البيض، عندي كاس ربع تاع السكر، عندي قرصة تاع الملح. لهنا غادي نخلطهم مليح حتى نشوفهم ينسجمونا مع بعض. لهنا الخليط تاعنا كيولي هكا ابيض، نزيدو له الزيت ونزيدو ثاني نخلطو حتى ينسجمونا. شوفوا دائما نقول لكم la pâte اللي يكون فيها زيت لازم تخلطوها مليح، تخلطوا البيض مع الزيت، ما لازمش تخلوا الزيت باين باش من بعد ما يقعدش يهرب لكم العجينة. دوك لهنا نكملوا نديروا النواشف. لهنا عندي كاس تاع نشا معاه زوج مغارف كبار تاع الكاكاو، معاه كاس غير ربع تاع الفرينة. هنا عندنا نص paquet تاع خميره الحلوى، نديرو النصف خاطر الكمية بزاف صغيرة. شوفوا الشيرات، انا دائما كي نعطيكم مقدار تاع فرينه نقول لكم رطل ولا نقول لكم صح في المعجنات باينة، بصح في les gâteaux secs الفرينة تختلف. انا كي نعطيكم كاس ولا نقول لكم كاس غير ربع ما تروحوش ديروه مباشرة، ça dépend الفرينة تاعكم ما تشربش، ديروه على دفعات، ما ديروش مباشرة. même كاس غير ربع، انا كي نعطيكم كاس غير ربع يعني ما راهيش يعني محددة، parce que des fois الفرينة كاين اللي تشرب وكاين الفرينة اللي ما تشربش. ديروا غير بالعقل حتى تكملوا كاع الكاس تاعكم. الا شفتوه العجينة تاعكم تلمت والفرينه مازال ما كملتش حبسوا، يعني ما تروحوش ديروه مباشرة. دوك لهنا نديروا شوية les pépites chocolat. انا هنا كنت نسيت la vanille، mais معليش نديرها في الاخير بما انها سائله. هنا تاني تبغوا ديروا عطر الكراميل ولا عطر البندق، يجيكم بزاف شباب. لا انا نخليها ت reposer. نروح نوجد ال plat تاعي، ندير فيه ال papier cuisson ونجي نكور. les biscuits تاعنا مع بعض. شوفوا انا دات لي كاس غير ربع تاع الفرينة، يعني جاتني هذيك هي سوا سوا. شوفوا راهي متلايمه ما شاء الله عليها. نوجد ال plat تاعي، نديرو papier cuisson ونجو نكملو حلوتنا مع بعض ان شاء الله. دوك لهنا ال plat تاعي راه واجد، ولهنا الكاطو تاعي راه واجد. نبدا نخدم. تبغوا توزنوا، تبغوا ديروا بلا ميزان، يعني نتوما حرين. هنا عندي des pépites chocolat، دوك لهنا نجي نوزن. غادي نديرهم شوية صغار، 25 غرام. هنا عندي des pépites chocolat هكا. ونحطهم في البلاطو اللي غادي ندخل فيه يطيبوا. 25 غرام، ما تكبروهمش بزاف. يعني هاد les cookies يقدروا يدوهم معاهم الحفلة تاع نهاية السنة، بزاف شابين ويشهوا تاني الاطفال. لهنا نكملوهم ونروحو نطيبوهم على 120 كيما les sablés، ما تخلوهمش ينحرقوا بزاف. ال chocolat des fois تحشيها لنا حنا نحسبوهم مش طايبين ونخلوهم نسيبوهم نحرقوا. انا غادي نكمل ندخلهم في ال four يطيبوا، نتلاقاو نزينوهم مع بعض ان شاء الله ونشوفوهم في صحن التقديم. ها هما les cookies تاعنا بعد ما طابوا، شوفوا جو ما شاء الله. غادي يبردوا ونبدا نقلع فيهم. غادي يبردوا، مازالوا سخونين شوية، غادي يبردوا ونقلعهم ونديكوريهم معاكم. هنا تبغوا ديروهم sucre glace، تبغوا ترشوا لهم شوية تاع الكاكاو، يعني نتوما حرين. متابعيني الكرام، شوفوا les cookies تاعنا كيفاش خرجوا، بزاف شابين يشهوا، شوفوا ما شاء الله. نتمنى تجربوا الوصفة تنجحوا فيها باذن الله. ما بقى غير نقول لكم ان شاء الله تجربوهم وتنجحوا فيهم. نتلاقاو في فيديو جديد بصحة وعافيه وطاقة ايجابية باذن الله. شوفوا يذوبوا في اليد، شوفوا تحسبوهم des macarons ما شاء الله. شوفوا.